حبيت نشكركم أحبابي وناسي المشتركين كامل في القناة. وصلت القناة بفضل ربي سبحانه وبفضلكم ال1000 مشترك، وإن شاء الله الوصفات تكون ديما تعجبكم ونكون في حسن ظن الجميع، ونوصلوا إن شاء الله 2000 و 3000. علاش لا تكلنا على ربي وعليكم. الشكر الجزيل. السلام عليكم الحباب، نهاركم مبروك ان شاء الله. جيتكم اليوم، جيت نديرو مع بعض وصفه تاع دو بوتي غاتو. يجو هاد لي غاتو من السمين ويجو فيهم مكسرات، شغل دي غاتو قلت لكم دانيرجي، سمحوا لي دينيرجي. وليداتنا بداو القرايه، نوجدوا لهم حاجه تكون غنيه هكذا كما يقولوا. كي يدو ان غاتو صباح، كاين اللي ولادها ما يحبوش ياكلوا ولا ياكلوا ان غاتو هكذايا يكفيهم. دونك هاد لي غاتو واش فيهم كاس زيت، 2 حبات بيض، راني مكيله هنا بالفنجال، فنجال تاع كاوكاو مقلي بقشور وملحي ولا 50 غرام، 50 غرام تاع جلجلان محمص، 50 غرام تاع جوز، تقدروا ترومبلاسيوهم بحاجه اخرى. هنا عندي كاش 80 غرام تاع زبيب راني مش مخاتو في مسخون. عندي باطا ياغورت ناتور، كاس الزيت تاع 200 مليلتر، نسحقوا مغرف كبيره تاع السمن تقدروا تستغناو عليها، نسحقوا واحد 60 غرام تاع سكر بغان، نسحقوا 2 مغارف تاع ماكله عسل، بيكربونات، لا لوفور شيميك، ياغورت ناتور. وباش نسمو لو غاتو تاعنا واش نحتاجو سكنجبير، نحتاجو قرفه، ونحتاجو نافع اللي هو حبه حلاوه مرحيه، وبيان سور قشور قارص ولا قشور تشينا. فوايي هكذا لو غاتو تاعنا يجي بيا منسم. دوك تشوفوا معايا لا ريسيت. وبيان سور نحتاجو لا فارين. الحاجه الاولى واش نديرو، نروحو نقطرو هاد الزبيب تاعنا، قلت لكم نخدو في الماء. دوك لي كونتيتي تاع المكسرات تاع الزبيب ايتو ديرو نتوما واش تحبوا. انا درت هادوما، تحبوا تزيدوا تحبوا تنقصوا سولون لي مويان ديالكم. الزبيب توجور لازم تشمخوه من قبل خير. انا الزبيب ديالي رقيق بزاف، ولا عندكم زبيب الخشين قطعوه صغير. نديرو 2 حبات بيض تاعنا هكذا، نزيدو لو سكر بغان. لو سكر بغان نديرو قيس نص كاس. اللي ما تحبش لو غو تاع لو سكر بغان، حنايا باش يمدلنا هذيك لا كولور تاني. اللي تحب دير بلوس على جال الحلاوه دير بلوس. انا هنايا ندير نص كاس. كاس تاعي هذا صغير، سي ساعه مرتو نقولك قيس نص كاس سكر. فوالا واش نديرو دوكا في الديبي، نديرو انا عندي هنايا قشور تشينا. قلت لكم تحبوا قشور تشينا تحبوا قشور القرص. شوف حندير اون بون كويير باسكو مادا بيا لي غاتو تاعي جوني بيا ملسمين. هادوما كامل خدمناهم في الشتا اللي فاتت ولا شفيتو. واش نديرو تاني، نديرو 2 كويير تاع السوب بيان بلان نتاع العسل. il va donner du goût, il va donner de la couleur aussi. هكا 2 معمرين. تقدروا تستعملوا العسيله تاع الدار، كم تقدروا تستعملوا هكذا المشريه. وبيان سور اللي تحب دير عسل الحر دير العسل الحر، كل واحد ومقدورو. تقدروا تستغناو عليها وترومبلاسيوها بلا كونفيتور. نديرو 2 مغارف تاع لا كونفيتور. نديرو اوسي مغرف كبيره نتاع السمن هكذا، نخلطوا هاد المكونات ديجا بور كومونسي.
هكذا مع بعضهم. هنايا انا دايرين السمن، السكر، العسل. المنسمات الاخرين نخلوهم كي نبداو نديرو الفرينه. نديرو الزيت تاعنا بالعقل باش تنسجم. شغل انا نديرو فيه المايونيز ونخلطو هكذا. بالعقل وراكم تخلطوا. سي دي كاتو شغل لونفون كي يدي شويه كما يقولوا ينفعوا، ماشي كما الكاطوات اللي يجوا هكذاك حلوين بلا فايده وبلا معنى كما يقولوا. ماشي بلا فايده سي بون مي بلا معنى، باسكو حنايا دوكا نحتاجوهم كما يقولوا يروحوا شبعانين ويركزوا في قرايتهم. دوك لهنايا نزيدوا البطاطا الياغورت تاعنا، يا ديروا الياغورت ناتور يا ديروا كيما درت انايا ياغورت فاني دو بريفيرونس ولا ناتور، باش لي غو ما يتخلطوا لكمش بزاف لي بارفان. باسكو انا دايرين ديجا تشينا، انا دايرين كما يقولوا حنديروا الكاوكاو، الزبيب، حنزيدوا المنسمات الاخرين. دوك نبداو نزيدوا في المكسرات ديالنا. نديروا الجلجلان، نزيدوا لي كاكاوات، نزيدوا الجوز ديالنا. الجوز يكسروه، شوفوا ميم لا كولور دو غاتو تتبدل بهادوما. نزيدوا الزبيب هكذا. ديجا هكذا الريحه راهي تهبل. دوكايا نبداو نزيدو في المنسمات تاعنا. هنايا عندنا القرفه، ندير اون بون كويير تاع قرفه، بون بون كويير صغيره ماشي كبيره هكذا. نزيدو سكنجبير، هادوما كامل صحيين. ان كويير تاع سكنجبير، سون اوبليي بيان سور النافع تاعنا. النافع نديرو دو بوتيت كويير، اللي ما يحبش لو تاعو ما يديروش هكذا. نزيد غير شويه باسكو لا كويير تاعي معمره بزاف. يجينا منسم كوم ان بان ديبيس هاد الكاطو. كل ما تلقاو هكذا الكاوكاو تسيو ترحيو بيديكم هكذا بوليك خازي. نبداو دوكا نزيدو في الفرينه. سما نشفوا لاباط تاعنا بالفرينه. نديرو دابور هكذا دو طاس. ندير باكي تاعي تاع لا لوفور، توجور نقول لكم لا لوفور سيروها. نديرو تاني بيكربونات. هنايا عندي ان باكي دو 10 غرام، ندير لا موitié du باكي هكا. قيس اون بوتيت كويير با بلوس، باسكو على بالنا بلي البيكربونات باردون تولي بالمراره. ونخلطو هكذا. رانا كملنا كاع المكونات. نعاودهم لكم. درنا 2 حبات بيض، مع 2 حبات بيض درنا نص كاس سكر بغا، درنا اوسي لو اسمو 2 كويير سوب تاع العسل، درنا كاس زيت مغرف معمره مليح نتاع السمن، ولا ديروا 2 مغارف صغار تاع السمن. درنا مغرف كبيره تاع قشور تشينا، تقدروا ترومبلاسيوهم بقشور القارص. درنا ان بو دياغورت فاني، درنا قرفه مغرفه صغيره، سكنجبير وحبه حلاوه مرحيه. هادو هما المكونات. ودرنا بيان سور باكي تاع لا لوفور ومغرف صغيره بيكربونات. هذا سي ان غاتو ما نكذبش عليكم جاني في بالي حبيت نجربو. جو سوي سور بلي لو غو يجي هايل.
هما نجرب معكم دي ريسيت بور لا بروميير فوا ويخرجوا هايلين. ديجا سي سامبل، كان ما يخرجش مليح ما حاش نحطه لكم، مي راني متاكده بلي يخرج مانيفيك. نخلطوا هكذا حتى تلتم لاباط تاعنا. دوك نوريكم القوام ديالها. لاباط ديالي هايلي، شوفوا تلمت، ماشي تيبسوها حتى تيبس كامل، مي تلمت. دوك واش نديرو لي كتي غوشي تاعنا. كيفاش نديروهم؟ ناخذوا دو بتي تا هكا، ما نسقموهمش كيما راهم، كيما نخدموا لي كوكيز. نحاولوا باش دو تيل مانيير باش يجونا دو بتي غوشي. ما ننساوش بلي رانا دايرين لافاري البيكربونات ونا دايرين الخميره. دونك نديروهم هكذا ونخلوهم. لو فور تاعنا راهو شاعل، دونك دوكا راني شعلته الفوق والتحت، نخليه يسخن مليح. ومن بعد واش ندير؟ ومن بعد نطفيه من التحت ونخليه من الفوق. ندخل لي غوشي تاوعي دو تيل مانيير يضربهم لو فوق شويه. السخانه هذيك تضربهم واحد 5 مينوت ولا ميم با واحد 3 مينوت. ومن بعد نشعل من التحت ونخليهم يطيبوا. علاش؟ باش يجيني لاسبي هذاك تاع التشقاق. هذا ما كان هامليك هكذا. شوفوا تكبروا كيما تحبوا، ما مش شكل ديروا كيما تحبوا. باش نقول لكم اللي عندها مشماش مجفف تقدر دير مشماش مجفف. اللي عندها الكرموس تقدر دير الكرموس. هامليك لي غاتو تاعنا كيوجدوا تسقموهمش بشكل عشوائي. كوكيز كوم فو بوفي لي زابلي دي روشي. كيما قلت لكم سي اون روسيت درتها من راسي، مي سي دي سي دي روشي مو بور موا. باسكو علاش؟ شوفوا الحجم تاعهم، لي كوكيز يجوا بلا بارابور. دونك انا بور موا هادوما سي دي روشي، وانتوما كيما تحبوا سموهم. ليسونسيال انا جو فوز اسور لو غو. Le goût il est impeccable déjà que l'odeur تاعهم راهي في الدار دايره حاله. l'odeur تاع حبه حلاوه نتاع لي زيبيس كامل اللي درناهم ولو ميل. هكذا نتمنى تجربوهم وتمدوهم لوليداتكم كفطور الصباح، ان شاء الله يعجبوهم. نقول لكم ولا عجبتكم لا فيديو نوبليي با ديروا جيم وتبارطاجيو افيك فو زامي. خلوا لي تعليقاتكم في اليوتيوب. اللي مازال ما ابوناش لاشين يابونيها ويبارطاجيها. اي جو فو سري تري ريكونيسونت. يعطيكم الصحه.